النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه الحمد لله مانسي الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم أمن تذكر جي غانم بذي سلمي ما زلت دما جرى من مقلة بدمي أم هبة لهمي تلقاء كاظمتي وأومض البرق في والماء من عظمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم وما لي عينيك إن قلت كفوفها متى وما لي قلبيك إن قلت تهبط يا رمي أنا يحسب صبعا الحب منكتم ما بين منسجم منه ومغتارم لولا الهوى لم تريق دمعا على طال لي ولا أرق تارك للبالي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول دمعي والسقمي وأثبت الوجد خطي عبرات وظنا مثل البهار على خديك والعنم أمس رأى طيف من أهوى فأرقني بالعلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نائمي في الهوى العذري معذرة لم تلمي عادتك حالي يا لا سري بمستتري عن الوشاة ولا دقي بمنهسمي محلت للنصها لكن لست أسمعه المحب عن العزال في صممي مولا
خلقِ کلِّ مِنْ تَهَمْ تُنَسِيهَا الشَّيْبِ فِي عَدَلِ وَالشَّيْبُ أَبْعَدُ فِي نُسْمِ الْعَالِ تُهَمِ فَإِنَّ أَمَّارَتِ بِسُوءِ مَتَعَلَتْ مِنْ جَهِلِهَا بِنَدِرِ الشَّيْبِ وَالْحَرَمِ وَلَا أَدَتْ مِنَ فعل الجميل قرا ضيف العالم ما براس غير محتشم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الغلاء وإن تفتمه ينفتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هوا هوا حاضر أنت ولياه إن الهوى مات ولا يسمي أو يسمي ورائي هوى لي في الأعمال صائمة وإن هي استعلت مرأة فلا تسمي كم حسنت لذة لم يدري أن السم في الدسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واخسد دسائس من جئبا من شباع فربا مخمسة شر من التهم واستغفر غدم عامل عين قد امتلأت من المحارم والجمح حية الندم وخالف النفس وشيطان بعصيهما وإن هما معلاك مصحف التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك إن بحلول الحديث الحبيب وليا بك رسول الله جاءك بي إذا الكريم تجا لا باسمي منتقم فإن من جودك دنيا وغرتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقنتي
من ذلتين عظمات إن الكبائر في غفرانك علمني لعل رحمة ترى بهن يقسمها تجري على حسب النسيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل عيسى بغير منحرم فاكتب بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينعزم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إمير صهب الصلاة منك دائم الدين على النبي بمحل ومنسجم والآل والصحب ما التابعين له أهل التقى والنقى والعلم والكرم ما رنهت أدبا في الباني لحسبا وأتراب العيسى للعيس بالنغم مولاي صل وسلم دائما أبدا بالخلق كلهم ثم لي ضاء أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلعة وعبيد عبيدة وبيع من عشير الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Mom.
ஏனர் பாடி தேதாவே என்னே மாதிஹிங்களில் சேர்த்திடானாய் ஸ்நேஹராஜாவே ஹிருதயம் பிடக்குன்னு யா ரசூலல்லாஹ் இனியும் பாபமாலே நடத்திடல்லாஹ் இவனொரு தௌப தருமோ யா ஷஃபி அல்லாஹ் இனி நான் செய்யுகில்ல யா ஹபீபல்லாஹ் இருளாம் கபார் என்னே காத்திருப்புண்டு இவனொரு மைத்தாகும் நாளதும் உண்டு இருளாம் கபார் என்னே காத்திருப்புண்டு இவனொரு மைத்தாகும் நாளதும் உண்டு முத்தின் துணையல்ல தெந்திவர் கொண்டு முந்தும் மது பாடி ஷிஃபா உம் பூண்டு ஹிருதயம் பிடக்குன்னு யா ரசூலல்லாஹ் இனியும் பாபமாலே நடத்திடல்லாஹ் இவனொரு தௌப தருமோ யா ஷஃபி அல்லாஹ் இனி நான் செய்யுகில்ல யா ஹபீபல்லாஹ் நபியே ஹராமேரே கண்ட கண்ணானு பலவித தின்மகளுக்கும் அடிமையானு நபியே ஹராமேரே கண்ட கண்ணானு பலவித தின்மகளுக்கும் அடிமையானு நிதியே ஒன்று கண்டு தெளியானானு நிதியே ஒன்று கண்டு தெளியானானு நரக குண்டிலெறியும் பேடி கொண்டானு ஹிருதயம் பிடக்குன்னு யா ரசூலல்லாஹ் இனியும் பாபமாலே நடத்திடல்லாஹ் இவனொரு தௌப தருமோ யா ஷஃபி அல்லாஹ் இனி ஞான் செய்யுகில்ல யா ஹபீபல்லாஹ்.